كثير عطشان. انتبه هلأ بيتشردق. نهاد متعلم شغله منيح. مجبور. مو الهيئة رح ينام، بلكي جوعان. لسه ما صار وقته. شفتوا؟ كان عم بيضحك. انتبه استفرغ. أيوة أيوة أيوة. لا تخاف ما فيها شيء، هلأ بنغير له صدريته. دخيله هالحلو، أنت شو عملت بحالك؟ إيه؟ البرنس مستفرغ. بتحبي تشربي أي شيء؟ بلا ما بلش من هلأ، بعدين باخذ. مثل ما بتحبي. بردتوا؟ ايه في سقع شوي، بس مزرعتكم كتير حلوة وبتجنن. هذا من ذوقك. أكيد حلوة كتير بالربيع. الأربع فصول هون حلوة كتير، بتشرفونا بكل وقت. وين الكل؟ هنن عند فريدو. قديش صاروا حشريين، كلياتهم كأنه لقوا شغلة يتسلوا فيها. يا الله شو صغير يا نهال، بياخد العقل. وانت كمان كنت صغير مثله. بيوم اللي كنت رح تولد فيه كانوا باعتيني لهون. بتتذكري هالشي لميس خانو؟ معقولة انسى؟ الشي الحلو بعمرنا ما بننساه. يمكن بقيت قاعدة هون شي أسبوع، ما هيك بابا؟ ما عم بتذكر. أسبوع واحد. بعد أسبوع رجعت على البيت ولقيت قرد بده ينام جنبي. بس قرد كتير حباب. ايه أول شي عذبنا كتير، وأخته كمان هيك عذبتنا. بابا هلا معقول هالحكي؟ لا يا بابا، كنت تحبي تقعدي بجنبه وطول الوقت عم تلاعبيه وما بدك حدا يقرب منه أبداً، بس لميس خانم لقت الحل. وقتها أخذنا مراد الصغير وحطيناه بغرفة نهال وقلنا لها من اليوم أنت المسؤولة عن أخوك. بتذكر هالشي، أمنوني بشغلة صغيرة وكتير حلوة. يومها كان كتير إحساس حلو. بهداك اليوم فهمت إنه ما رح نفترق عن بعض. روحي أنت حبيبي. كثير حلو إنك أنت أختي. وأنت منيح إنك إجيت على هالدنيا. وقتها نهال كانت صغيرة، حضنت أخوها بإيديها وكأنها أملها طفل صغير. كانت لمراد أحلى أخت. أحياناً تكون أخته وأحياناً تصير أم لأخوه. يا جماعة بكينا وما حسينا على حالنا أبداً. لا تعملوا هيك يا أولاد. والله كلامكم إجا مثل الموسيقى لقبلنا. نام. مراد ليك فريدو كيف نايم؟ أوف هو ونايم أحلى وأحلى. ما شاء الله بياخذ العقل.